يعني من يهرب عمليا إما ضعيف أو سيء. الشخص الوطني والجيد لا يهرب، لا يفر خارج الوطن. كلام سليم، كلام سليم قسما بالله، هدف عكسي ولا اجمل. هدي. صورك يا بشار، صورك انت وابوك يا بشار، صاروا بين رونالدو يا بشار، حتى رونالدو شاف صور يا بشار. يا ريتك نسيت اسماء، نسيت صور يا بشار. انفضحت يا بشار، شو هالفضيحة يا بشار؟ وين هن ملابسك يا بشار؟ شو هالصور يا بشار؟ وحياتك يا اسماء لانزل جيب لك الاسماء. وين؟ وين؟ نفتح شركة أنا وياك، أنا ببيع كلاسين طويلة وأنت بتبيع كلاسين قصيرة. بعدين هداك يا خور، وين هداك الفنان مدري شو؟ كل الفنانين وكل العالم وقفت مع سوريا والشعب السوري، هو لا قاعد معلم بطاطا. هيدا اللي شاطر فيه، بطاطا بطاطا وبالاخر البطاطا البطاطا يا كل الجماهير والقصة. حيي البطاطا يا خور يا خور. حيي البطاطا البطاطا يا كل الجماهير.